بريمير ميتون جوست ما عملنا زوج حاجات خايبه اليوم، ما سجلناش هدف، عندنا خمسه ولا سته فرص ما سجلناش فيهم هدف، وسورتو ما لعبناش اون جروب كي الكره عند الفريق المنافس، خلينا يلعب مرتاح، فماش بريسينغ، فما دي جوار يلعبوا كانك في الرول الاوفنسيف، دونك تحملنا مسؤوليتنا في الميتون، فيقنا برشا حاجات كي شفنا ليكيب لعبت اون بلوك، شفنا معناتها دوزيام ميتون ايتوفي ليكيب ادفيرس، كنا خير منه على كل شيء، سجلنا سورتو بعد بونتو لا ولقطناه. مش عوادي باش نجبد الاسامي اليوم، اربعه مجوهرات اسبوار تيتولير وكملنا بسته، دي جون بوتيتر حقهم يلعبوا اكثر، شفنا برشا حاجات باهيه. انا بالنسبه لي في راس شوات معناتها بوتيتر برشا عباش تشوف لي زوكازيون اللي ضيعها، مي هو خلق لي زوكازيون، انا بالنسبه لي مهاجم كي ضيع خير من مهاجم ما يخلقش اوكازيونات، اي سيرتو بعد في الاخر ماركه، دونك ان ماتش بلان عنده ماتش كبير نتاع بروغريسيون، سي ان بوسور، دونك وقت ما سحقينا له اول ماتش تيتولير لقيناه كاو حبيس يعمل مباراة بي لو بلوز امبورطون فيكتوار، جانا نلعبوا على التروازيام بلاس، هنا دو ماتش توا باش نكملوا نحضروا ان شاء الله نكملوا ثالثين. لا الحمد لله مش غريب علينا، معناها الحمد لله عندنا اربع سنين ما نخسروش في بلادنا، الحمد لله اليوم معناها كانوا برشا ثم اولاد دي جون، الحمد لله خذوا الكونفيونس وقدام جمهورنا فيكتوار بي العموما، وان شاء الله ربي معنا، وعندنا ماتش نهار الاحد توا ان شاء الله نخموا فيه، ان شاء الله نرجعوا بانتصار مغادي ان شاء الله من تونس. والله تبارك الله عليه باهي في راس، حتى الولاد الكل، حتى حسام دقدوق معناها كان باهي، الولاد الكل كانوا تبارك الله عليهم، ان شاء الله بشوي بشوي يعاونونا، زاد الجمهور شويه لازم من الفوق، ماك تعرف معناها الجمهور يعاونك من الفوق مع الولاد الصغار هذوما، لازم نعطوهم اكثر كونفيونس في رواحهم، ان شاء الله الجاي يكون خير ان شاء الله. الحمد لله ربي وفقني ربي في الماتش، ان شاء الله الجاي احسن وبرا ان شاء الله، غيب انتو تلقاو شوات، غيب شوات تلقاو انتو، ان شاء الله ديما نكابس روحي وعدي فطراحي وبرا ان شاء الله. اول حاجه ما نكذبوش على بعضهم، انا الاوبجيكتيف الاولاني نتاعنا بعدنا عليه اكيد، يدولي سي اس اس تم حاجه معناها نقولها الحقيقه اللي مش في جمعيات الاخرين اللي تعطي فرصه برشا للصغار، صغيرات قاعدين يكوروا قاعدين يعطوا، اما ديما نقول حاجه راهم مازالوا ما عملوا حتى شيء، لازم يحطوا ساقيهم على الارض صريف، معناها الكره ماك تعرف النهار باش تعطيك بظهرها والنهار باش تضحك لك، الحمد لله قاعدين يخدموا على روايهم، قاعدين يسمعوا في الكلام، تقول لي واحد الرول نتاعه وصل توا ديفو ينجم يعاون برشا وليدات صغار، الحمد لله قاعد يعمل بالمجهود اللي عنده قاعد يدز، كما قلت لك هذول الحاجه الباهيه اللي نتصور ثم مستقبل كبير للجمعيه هذه ان شاء الله. الحمد لله ما انا استحقوني، عاونت اصحابي كنت في المستوى، والفضل هذا يرجع معنا اصحابي اللي قاعدين يعاونوا فيا، كل سواء رامي ولا ياسين ولا كريم، الاولاد الكل معنا قاعدين واقفين معايا وقاعدين يعاونوا فيا بالباهي، ووفقني ربي باش ماركت بونت وعاونت اصحابي، وان شاء الله من حسن الى احسن، وان شاء الله جمهورنا يوقف معنا بالباهي سيرتو البريود هذيا، وان شاء الله جاي خير، وان شاء الله من حسن الى احسن، وان شاء الله ربي معنا، وان شاء الله نقعد الجمهور باش نكونوا في المستوى وش نعملوا ريزلتا باهي ونرجعوا في الكورس ان شاء الله. الاولاد الكل قاعدين يعاونوا فينا، سواء العواضي ولا رامي ولا ياسين ولا معنا برسك، الاولاد الكل قاعدين يدزوا فينا، كل مره معنا يصلحونا، قاعدين نتعلموا منهم ناخذوا في الحوايج الباهيه، وان شاء الله ربي معنا، وان شاء الله من حسن الى احسن، ان شاء الله جاي خير.